اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم اخوان، شلونكم عيوني، شخباركم؟ هاي تطوير الابطال طيرتها، طبعا نسيت اصورها الفصل الاول ونزلت هسه، قلت خلاص شوية اصورها لكم. والخاطر عبودي همين، عبود العريس، كابتن عبود، هاي لعيونك. وخلص زياد هم يشوف، زياد وحمودي وكل الموجودين الاصدقاء اللي بالمنطقة. خلي اشوفكم هاي الوجبة الاولى، قلت لكم هاي شهر الخامس. طبعا انا ما استعجل على الطير ابدا، شوفوا حتى السطح وسخ بعدني ما كانسه. ان شاء الله الجمعة اكنس مباشرة افرد. هاي وجبة بنات شهر الخامس، هذه بنات شهر السادس. هذا ساحبه ديال الجناح، يعني عفوا قصتها قصة جناحها هسه جاي تطلع. هاي ناخذ اسبوعين هيك ان شاء الله تكمل. خل اشوفكم هذا الاكل مالهم، دخن وهرطمان وقرطم. شوف اخوان، بسم الله، شوف شلون معلمه، شوف شلون معلمه، شوف هسه خليتني. شوف اخوان، شوف انا راح اجي لي جاي، شوف كلها تطير وراي. شوف هذا التدريب من هنا، شوف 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 شوف، شوف. هاي انا معلمه هيك من هي صغار علمتها، الحمد لله والشكر. التخريج الاول ما روحت ولا طير، الحمد لله يا ربي، عددها زين. نعطيها وقاية، جاي نعطيها وقاية، الحمد لله والشكر. كل كم.